البنات هادو الموديلات ديال 180 درهم كما كتشوفوا. هذا راه غير مصولدي، ثوب ريحانة سلسلة، هذا simple كما مبوفو، هذا ثوب ديال الجين، هذا ثوب كريب حتى هو غير مصولدي كان ب 220 درهم. هذا الموديل اللي كان العام اللي فات كميمات فيهم الخيوطه، سلسلة في الصدر، حتى هو ثوب كريب. هذا حتى هو مصولدي ثوب ال crêpe cloche داير كندير 220 درهم. هذا ثوب ريحانة صديفات هابطين. هذا ثوب كريب اللي كنا كنبيعو ب 200 درهم قبل العيد الكبير. هذا حتى هو كان ب 220 درهم كما ما نتوما كتشوفوه مرض. هذا ديال بابيو اللي كنت لونسيت لكم في اليوتيوب اخر مرة. هذا بقات فيه غير هاد الحبة الصراحة. هذا الكمام بوف واسعين كيف ما كتشوفوا، راه البنت نيت لابساه في الموف حتى هو 180 درهم، راه فيه الالوان. هذا كمام واسعين وكلوش من التحت توب كريب. هذا توب ريحانة بقات فيه غير هاد الحبة هذا وفيه صدايف. هذا خيوطه في الصدر توب كريب حتى هو فيه التلوينه ديالو. هذا حتى هو راه كنت حطيته لكم اخر مرة، راه غير في العيد الكبير كان، راه حتى هو فيه التلوينه ديالو. هذا حتى هو بتوب ريحانة، ما بقاوش فيه الالوان بزاف، باقيين فيه تقريبا شي 6 الحبات. والمهم باقيين شي، المهم كاين بزاف موديلات اخرين من غيره. كاين هذا حتى هو، ها هو كتشوفوه توب ريحانة، بقى فيه غير هاد البياسه هادي حتى هو ب 180 درهم. كاينين هادو اللي كمامهم واسعين، كاين المهم بزاف ديال الموديلات نتوما كتشوفوا. هادو اللي كمامهم بحال هكا توب ريحانة. هادو اللي بغيتو فيهم دايرين 180 درهم كاملين، وكل تقريبا كل موديل غتلقاو فيه التلوينه ديالو ان شاء الله. ومرحبا.